عبالي عندها مصران عوض. وانت طبيب؟ لا، مدرب مال فرقه استعراضيه. هاي تتعلم البنات على الرقص؟ ولد بنات كل شيء class. هسه ترقصني رقص كلاسيسي. شو اسمه؟ كلاسيسي. اسمه كلاسيكي. بابا لعلمك كان ترى راقوس قديم، لا عبالك. كلاسيسي، مقاريب، كل شيء كان. ارقص. ابي ابوك اليوم السلطنة ما رقصت. واقف واقف واقف. وين بيتكم؟ بالمسبح. بيتنا بالمسبح، ما شافك شيء. إيه، مو احنا بالغميج. احجارة احجارة، ايش عندك ويا النسوان؟ عم شنو نسوان؟ انا رجال، رجال خشن. انت رجال؟ كذا انت هيك. اختك شلون؟ خل اتعرف عليك حجارة احمد والدي. لا عمي، شو اسمك انت؟ توفي. شيخي؟ توفي. والله بيزيد يا جماعة. اقول توفي، اهلك وين بيتكم؟ اهلي بايطاليا وهسه اجيت لبغداد. ايطاليا؟ صار لي 20 سنة بايطاليا. ايطاليا قريبه فوق من المحموديه بشوية. لك بابا سافروا، شوفوا العالم، شوفوا الدول الاوروبية، شوفوا الدول الاسكندنافية. والله قال لي ايطاليا وين تصير؟ ايطاليا؟ ايه. فوق من الحصوه. قريبه قريبه. عمو ايطاليا يعني اوروبا. هاي المجاريهم طاقة دائما. شنو مجاري؟ اقول حجارة مجاريكم شلون اخوي؟ نهائيا ما تطق. ايش عجب؟ ومن عندنا مجاري حتى تطق. لا كهرباتكم بايطاليا مو زينة. لا الكهرباء الصبح احمر اخضر اصفر، عبالك كريسماس. يا سبحان الله، مثلنا نفس الشيء احنا. 24 ساعة تطفى بالكرانه تجي بالعربية، تروح بالثورة تجي بالدور. 24 ساعة كريسماس دائما. قل لي الزواج عندكم بايطاليا شلونه؟ الزواج اعتيادي. يعني مو مثلنا. شلون؟ شوي نختلف احنا. شلون؟ يعني تاخذ لك 5 معقلين، 7 ساده، تاخذ المختار وياك، ورقة من الحصة، ورقة من التجنيد، يعني سجل كامل، ابوك يعترق يلا تخطب. وين بايطاليا؟ هاي يصير عندهم 4 جهال. قبلون والله. روح ان شاء الله يا رب توصل لبيتكم تلقي السيدي عاطل. ليش عمي ليش؟ ليش؟ مع الاسف عليك والله. ايش بيه؟ صدمته. ليش؟ لو صار امه وابوه ولا سيدي. لا هو سيدي. مشان نزعله. الله يزعلون مثلنا. شلون؟ شوية نختلف عن الساعة. من كل قلبك تزعل. ما طول حجيت على السيدي، ان شاء الله تروح لبيتكم زوجتك ما تقول لك hi. انا مرتي تقول لي hi، جا غير اطقها بهاي. اقول لك حجارة. نعم. مرتك هم تقول لك hi؟ لا. ها؟ انا اقولها. شلون بالله؟ hi. تقول لها وين كنت تتخن؟ هاي النسوان اللي معدل. اقول له امك تقول لابوك hi؟ تقول له hi bonsoir، واول ما يجي اغني له. شلون والله بداعتي؟ اقول له كنت نايم على التربايه وطوبر علي السبرن صوتي ما ضبيته صوتي. تسمح لي اضب حجارة؟ اسمعني جاي. يعني امك تقول لابوك hi؟ أيه. hi. hi bonsoir. و bonsoir. قل لي سؤال رحمه الوالدي. سأل. الاماعين من يغسلهن؟ ماما يا بابا؟ بابا. انا اختك بابا. والحضاين؟ بابا. انا اخوك هم بابا.